السلام عليكم، أهلا بكم متابعينا بفيديو جديد على قناة برو سايبر تك. من بعد ما شفنا كيف طلعنا باسورد الويب، رح فرجيكم طريقة اللي نقدر نطلع من خلالها باسورد WPA وال WPA2 هي نفس الطريقة. الصعوبة بتشفير ال WPA وال WPA2 هو إنه الراوتر ما بتبعت معلومات مفيدة بالجو مثل الويب. بالويب أخدنا مع شيء اسمه IV حتى قدرنا نطلعنا من خلاله الباسورد. ال WPA وال WPA2 ما بتبعت هاي المعلومات المفيدة بالجو، بس بنقدر نستغل شغلة وهي من خلالها رح نخترقها، وهو شيء اسمه الهاند شيك. الهاند شيك هي من عبارة عن أول 4 باكيت بتبعتهم الراوتر للكلاينت، أو بتصيروا متبادلين بين الراوتر والكلاينت، هن بس أول 4 باكيت. فهي هالهاند شيك فيها شيء اسمه مسج انتجريتي كود. هالمسج انتجريتي كود فيها كتير معلومات مفيدة، فحتى نقدر نطلع الباسورد بدنا يكون معنا الهاند شيك. نقدر ناخد الهاند شيك، وبدنا شيء اسمه وورد ليست حتى نقدر من خلاله نعرف الباسورد. فهي الطريقة بتعتمد على الوورد ليست. الوورد ليست هي عبارة عن نص في كتير باسوردات، وهو الكمبيوتر بيقعد بيجرب هالباسورد إذا زبط. فلازم الباسورد يكون موجود بهالليست. إذا مش موجود، بكرة برجع بعطيكم طريقة كيف نقدر نطلعها عن طريق الفيشينج. يعني خدعة، بنعمل راوتر تاني وهمية وبنخلي الكلاينت يعملوا كونكت عليه وبناخد الباسورد. بس هاي الطريقة معتمدة على الوورد ليست، يعني الباسورد لازم يكون موجود بهالوورد ليست. فبصير بياخد الباسورد، بيقارنه مع المسج انتجريتي كود، بحط الباسورد مع المسج انتجريتي كود. إذا طلع نفس المسج انتجريتي كود اللي موجود بالهاند شيك، فبيكون هو الباسورد الصح. خلينا نروح على الكالي. أكيد نحن عاملين مونيتور مود، صرتوا تعرفوا كيف لازم. إذا ما عرفتوا كيف، بتمنى تحضروا أول فيديو هان اللي هن عن الويب. خلينا نعمل سكان للشبكة نشوف إذا في حدنا راوترات. أكيد هم نحط WLAN 0 هون. بدنا نطلع باسورد التبي لينك. خلينا نعمل بوز. وطبعا نفس الطريقة حتى نعمل اتاك على مكنة واحدة. الكومنتس لازم نكون عارفينها، اللي هي ايرودامب داش ان جي. بنحدد البي اس اس اي دي، ناخد الاس اس اي دي، وبنحدد الشانل طبعا اللي هي ماشي على الشانل 8، نكتب المعلومات بفايل راح سميها تشيك. وطبعا مش لازم ننسى المونيتور انترفيس اللي هي WLAN 0 مون. عم نبعت معلومات بشكل سريع لأنه شرحتهم بالفيديوهات اللي قبل، ما في ضيع وقت كتير عليهم. نعمل ران وبننطر كلاينت. هلا هون عم نجمع داتا. بالويب هالداتا كتير مهمين، بس بال WPA وال WPA2 ما بيهمنا هالمعلومات. بيهمنا نطلع الهاند شيك اللي هن الأربعة باكيت اللي بيبعتهم الكلاينت للراوتر وبيصيروا متبادلين. فحتى نسوي هالشي نضطر نفصل الكلاينت حتى نخليه يرجع يبعت الداتا ويحاول يعمل كونكت حتى نقدر ناخد الهاند شيك. نحن قلت لكم كيف نقدر نفصل الكلاينت عن الراوتر بالفيديو اللي قبل هيدا، بس طلعنا اسم المكنة المخفية. فرح نستعمل نفس الطريقة واللي هي دي اوثنتيكيشن. نعملها هي airplay -ng دي اوثنتيكيشن. بدنا نحط الارجيومنت اللي هن -a اللي هي الماك. خلينا نكتبها
بنرجع بنحط الكلاينت اللي بدنا نفصله واللي هو هاي الماك. واكيد ما ننسى المونيتور انترفيس. وهلا مفروض بس نعمل ديسكونكت لهالكلاينت نركز على هون، لازم يطلع لنا شيء اسمه هاند شيك واللي هي من خلالها نقدر نطلع الباسورد. خلينا نعمل انتر. نسينا نحط عدد الباكيت اللي بدي اعملها دي authentication واللي هي مثل ما قلنا 4. نكبس انتر. هلا ننطر شوي ليكون عمل الكونكت، ليرجع الكلاينت يعمل الكونكت. راح يبين عنا هون الهاند شيك. مثل ما شفنا الكلاينت عمل كونكت وبين عنا الهاند شيك، صار فينا نوقف الاتاك. ومثل ما قلنا الهاند شيك بينعمل له سيف من محل ما فاتحين التيرمينال. فينا نعرف هيدا الشي من خلال pwd print working directory اللي احنا فيها هلا ls. بتطلع لنا الهاند شيك اللي نحن نستخدمها هي الهاند شيك دوت كاب. وهلا مثل ما قلت لكم لازم يكون معنا شيء اسمه word list. هلا بدنا نستعمل شيء اسمه كرانش. الكرانش من خلاله بنقدر نعمل باسورد ليست. نكتب كرانش. اذا بدنا ناخذ معلومات فينا نكتب help. بيقلنا المينيموم يوزج هو هاي كرانش مينيموم وماكسيموم والاوبشن. بدنا نحط مينيموم 8 وماكسيموم 9. بيعملنا باسورد ليست من باسوردات مكونة من باسورد مثلا من 8 ارقام مينيموم وماكسيموم 9 ارقام. اذا بدنا معلومات اكتر بنعمل مان كرانش. بنشوف كتير اوبشن هون. انا راح استخدم هلا بدي اعمل باسورد ليست بس من 8 ارقام. انا تارك الباسورد الراوتر ديفولت 8 ارقام. فاذا عملنا باسورد مكون من 8 ارقام فاكيد باسورد الراوتر عندي راح يكون موجود بيناتهم. لنسوي هالشي نكتب كرانش مينيموم 8 وماكسيموم 8 وهون بنحدد الارقام اللي بتكون منها الباسورد. مثلا خلينا نحط الارقام انا ما بعرفه مثلا. وهلا بدنا نعمل سيف للاوتبوت بفايل اسمه مثلا wordlist.txt. هون اكيد محل هو فينا نعمل باسورد من احرف مثلا او احرف وارقام. فبنحط اللي بدنا اياه هون. وهون بنحط حجم الباسورد المينيموم والماكسيموم. فهالطريقة بتعتمد على الورد ليست. برجع فريكم الطريقة المعتمدة على الفيشنج اللي هي بس خدعة بتخدع الكلاينت بتعمل راوتر تاني وبيعملوا عليها كونكت ونطلع الباسورد. بس هي معتمدة على الورد ليست فلازم الباسورد يكون موجود بالورد ليست. هلا اذا عملت بس انا انتر بنلاقيه بقلنا هون انه عم يعمل 858 ميجا الفايل حجمه وراح يعملنا عدد الباسوردات هون. فبننطرها شوي لتخلص. وهلا من بعد ما خلصت فينا نعمل ls ونشوف انه صار عنا الورد ليست هون. الورد ليست والهاند شيك موجودين بنفس الفايل او بنفس اللوكيشن بالاحرى. فهلا صار فينا نعمل الاير كراك اللي شفناها بالويب بس مع اوبشن زياده اللي هي الورد ليست. فحتى نسوي هالشي فنعمل اير كراك داش ان جي. بنحدد الهاند شيك. قلت لكم كيف بتكمل كلمة لحالها وهي من خلال التاب. بنحط حد الورد ليست واللي هي هاي. فإذا عملنا هلا ران بنلاحظ انه عم يجرب 2000 باسورد بالثانية. وهون عم بيقلنا قد بده وقت. وطبعا هون هي الباسورد اللي عم يجربها. فبدنا ننطر لنلاقي الباسورد. عم بيقلنا التايم لافت هيدي هالقد. اكيد هون على الفيرتشوال بوكس بدها تكون كتير بطيئة واجباري. يعني اذا عم تجربوها على ماشين حقيقية بيطلع الباسورد هون بصير تجرب. عندي انا مثلا بصير يجرب 12000 باسورد بالثانية فبيكون اسرع بكتير. فبننطره ليطلع الباسورد.
فمشكلة ال WPA وال WPA2 إذا كان الباسورد كتير صعب فكتير صعب نقدر نطلعه بهاي الطريقة، فلازم نعتمد على الفيشنج، والفيشنج لازم تكون كتير قرب للراوتر حتى نعمل راوتر تانية وهمية. فهي الصعوبة بال WPA2. فحتى نحمي حالنا بال WPA2 لازم نحط باسورد كتير معقد وكتير صعب ومش ممكن حدا يتوقع أو يتوقع حجمه. بننطرها لتخلص، وهيك بكون خلص وطلع الباسورد. أنا بعدني للصراحة مش حافظه الباسورد، خلينا نجربه. هذا باسورد الراوتر الديفولت، فما بنصح حدا يتركه موجود، لازم يتغير على طول إجباري. المفروض يعمل كونكت مثل ما شفنا كونكتد. فهيك بنكون طلعنا الباسورد، ومن هيك قلتلكن انه تعتمد على قوة الكمبيوتر. يعني هالباسورد طلع ب3 دقايق. وبالفيديو التاني ان شاء الله فرجيكم كيف فينا نعمل بوز للاتاك، حتى اذا كنا عم نعمل اتاك على باسورد كتير صعب وما طلع معنا دغري، فينا نعمل بوز نرجع نكمل الاتاك بعدين بدون ما نخسر اللي جربناه. واذا عجبكم الفيديو دعموني بلايك واشتركوا اذا بعدكم مش مشتركين، وبشوفكم بفيديو تاني ان شاء الله.